قد تبدو لنا قصص وأحداث مثل مقتل 21 شخصا بسيل من العسل، أو اشتعال فتيل الحرب بين دولتين بسبب مباراة كرة قدم، أو استخدام الدم البشري كدواء للكثير من الأمراض، مجرد حكايات تتراوح ما بين الأساطير والمبالغات الكاذبة. لكن ماذا لو أن مثل هذه الأحداث وقعت فعلا في الماضي، على الرغم من غرابتها وعدم قدرة الإنسان على تصديقها؟ إليكم 5 حكايات قد نظن لوهلة أنها مزيفة، إلا أنها حقيقية وموثقة في كتب التاريخ. هل أنتم مستعدون لمعرفتها؟ حسناً، لننطلق. مرحباً بكم مشاهدي قناة نمي عقلك. إليكم 5 حكايات قد نظن لوهلة أنها مزيفة، إلا أنها حقيقية. 1. استخدام أعضاء البشر في علاج الأمراض. ربما إن أخبرنا أحدهم أن الأدوية المصنوعة من العظام والدماء البشرية ظلت شائعة لفترة طويلة في أوروبا خلال القرنين السادس عشر والسابع عشر، سنعتقد أنها إحدى الخرافات والأساطير العديدة التي لطالما حيكت عن هذه الحقبة من الزمن. لكن في الواقع كانت هذه الأدوية شائعة فعلا في الماضي، فقد اعتقد أثرياء أوروبا أن مسحوق العظام يمكنه علاج الكثير من الأمراض، وأن شرب الدماء مفيد للصحة. لقد كان الأوروبيون من جميع الفصائل، من رجال الدين إلى الملوك، يتناولون الدواء بشكل روتيني، حيث كان المكون الأكثر شيوعا لديهم هو أجزاء جسم الإنسان. فعلى سبيل المثال، وصف الأطباء الأوروبيون تناول فتات المومياوات المصرية لوقف النزيف الداخلي. كان الأطباء الأوروبيون يطحنون أجزاء المومياوات إلى صبغات، والتي سيتم ابتلاعها لوقف النزيف الداخلي. وكانت الجمجمة علاجا شائع للصداع، ويتم تناولها في شكل مسحوق. 2. الملكة التي ماتت غرقا بالقانون. أغرب وفاة ملكية شهدها التاريخ كانت النهاية المأساوية لملكة تايلاند، حيث تسبب قانون غريب في البلاد بعدم إنقاذها من الغرق. في عام 1880 كانت الملكة التايلاندية سناندها وابنتها على متن قارب، فانقلب القارب أمام الحرس وأمام العامة، رغم استطاعة الموجودين في إنقاذهن، إلا أنهم لم يفعلوا شيئا، وغرقت الملكة وابنتها أمام مرأى ومسمع العديد من الناس. لكن لماذا لم يحرك أحدا ساكنا؟ لأن قانون البلاد حينها يمنع عامة الناس من لمس أي فرد من أفراد العائلة المالكة، وعقوبة من يخالف ذلك هو الموت. وإثر ذلك حدث هذا المشهد غير الإنساني بترك الملكة تغرق، لتنتهي حياة الملكة الصغيرة وهي لم تتجاوز 19 من عمرها، وابنتها التي لم تتجاوز 4. 3. العسل القاتل. هل تصدق أن سيلا من العسل قتل 21 شخصا؟ في مدينة بوسطن الأمريكية في عام 1919 تصدع جانب من خزان صناعي مملوء بنحو 2,500,000 غالون من العسل الأسود. وتدفق السائل اللزج إلى الشوارع في صورة موجة ارتفاعها 7 أمتار، وأودى هذا التدفق بحياة 21 شخص، وأصاب ما يقرب من 150 شخص. 4. حرب 100 ساعة. هل تعلم أن مباراة كرة قدم سببت حرب بين دولتين؟ مباراة كرة قدم كانت الفتيل الذي أشعل الحرب بين هندوراس والسلفادور في 1969. كانت التوترات الحدودية بين الدولتين المتجاورتين شديدة، وعندما لعب فريقاهما مباريات التصفية لكأس العالم لعام 1970، تسبب فوز السلفادور في اندلاع حرب عنيفة بين الدولتين وقطع العلاقات الدبلوماسية. وبعد 4 أيام من بعد سقوط 2000 قتيل، أعلنت السلفادور انسحاب قواتها، ويعرف هذا الصراع باسم حرب 100 ساعة. 5. تنفيذ حكم الإعدام على فيلي. جميعنا نعلم أن توماس أديسون خاض العديد من التجارب الفاشلة قبل أن يتوصل إلى اختراع الكهرباء، وأجرى تجارب عديدة أيضا ليطور من اختراعاته. لكن ما لا يعلمه كثيرون أن تجاربه تلك تضمنت قتل فيل يعمل في سيرك بصعقة كهربائية في العام 1903، وقد تم تصوير هذه الواقعة وتوثيقها.
إذ كانت الفيلة توبسي تتعرض لمعاملة سيئة في السيرك، الأمر الذي لم تعد تتحمله، فقامت بقتل 3 رجال في نوبة غضب، ومن ثم حكم عليها بالإعدام. ونظرا لأن أديسون اشتهر بإجراء تجاربه في صعق الحيوانات، قرر القائمون على السيرك أن الطريقة الأكثر إنسانية للتخلص من توبسي هي صعقها بالكهرباء وليس شنقها. واعتبرت هذه الحادثة واحدة من ضمن أبشع الجرائم التي تم ارتكابها بحق الحيوانات. تحذير: يحتوي هذا المشهد على أعمال عنف ضد الحيوان. وبالفعل، تم التجهيز للعمل الغير الإنساني، وإحضار الفيلة توبسي لتنفيذ الجريمة البشعة بحق الحيوان، وتم إعدامها بالصعق الكهربائي، الفعل الذي لا يقوم به شخص عاقل. شكرا على المشاهدة، انتظرونا في حلقة أخرى من حلقات نمي عقلك. أيضا إذا أعجبك الفيديو، لا تنسى الإعجاب به والاشتراك في القناة مع تفعيل الجرس للاطلاع على كل جديد.